عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم، شحال من مرة كنقول خصني نهضر، خصني نقول، خصني نشرح، خصني نوضح، خصني في الاخر خصني نهضر، لان عندي واحد الناس متبعيني، واحد الجمهور اللي انا عزيز عليهم وعزيز عليا، واحد الناس اللي ساندوني من النهار الاول. donc خصني نشرح، وماشي نشرح، غادي نهضر باش نوريكم، نقول عاود لكم قصة اللي وقعت لي انا، وكنتمنى من الله ما عمرها توقع لشي واحد. المهم، انا درت واحد ال projet اللي عرفوه بزاف الناس، واحد ال projet اللي صراحة نشوفوا. اليوم غنهضر معكم à cœur ouvert، قلبي اللي هنا غنقولوا. قبلتوني مرحبا، ما قبلتوني صافي، دوز الفيديو، سير عيش حياتك عادي. اسيدي، هذا ال projet درتو، صافي بان، سولت الناس، projet واعر، غتدخل 10 في الليله، غتدخل 15، غتدخل 8. المهم، كعارف بنادم كيبقى ينفخ لك في الفويخرات وهذا. صافي، قلت غنديرو projet اللي صافي تيبان لك مشاكل. كانوا عندي مشاكل خصني نحلهم ماديا، قلت غندير هذا ال projet باش نحل ماديا، صدق شحال داير مشكل بمشكل. المهم، هذا ال projet سيدي للاسف فيه الحرام. نجيكم من الاخر، راه الناس بزاف عارفينه. ديك الساعة صافي بديت، ما كان عندي فين نرجع اللور، فهمتي؟ ما قدرتش نرجع اللور. كنت نقول ديما غادي نخلص غير الواحد الديون عليا ونحبس هذا الشيء. المهم، تخربيق، خربقت، خربقت ديال بصح، وطمعت، قلت صافي الحياة تولي زوينة والحياة هذا، ولكن لا لا لا. انا نجيكم من الاخر، انا واحد الانسان بادي من والو، واحد الانسان اللي ما عمر عاوني شي واحد، اللي ما عمر جا شي واحد قال لي هاك 50 مليون ولا هاك 40 مليون سير بدا. درتها بدراعي، بخدمتي، بزاف د الحوايج، تقاتلت باش نجيب واحد الرزق، وللاسف حطيته في الحاجة اللي ما كانش خصني نحطو فيها. Bien sûr، درت ال projet، كنت جامع واحد الامانه، حطيتها كاملة باش نكمل كاي مستثمر باقي الله بادي، عطيت الشيكات الناس. Donc هذا ال projet رول لي الحياة ديالي. علاش؟ حيت فيه الحرام. الحرام ما عطانيش. كاين اللي تيعطي الحرام، الله يسهل عليه، الله يعاونو، انا ما عطانيش الحرام. واللي بغيت نشرح لكم واللي بغيت العبرة من هذا الفيديو كاملة هو انني انا من نهار درت هذاك ال projet، قسما بالله، الله فوق مني، ما عمري ربحت درهم منه. واخا كان الفلوس، كانت الفلوس، الفلوس كحلة كنقول لك، كانت الفلوس كندخل، ولكن ما عمري انا دخلت على راسي درهم. يعني يلا كتشدها كتفرقها على الناس، وكتبقى ديما في واحد الدوامة ديال الكريديات، دوامه ديال الشيكات، مشاكل كبار اللي غنخرج منهم. اللي من هاد الفيديو نيت راه كاين بزاف ناس غيشوفوه، عاطي شيكات باش نكمل les fournisseurs، لهذا لهذا. ولكن هاد ال projet صافي انا ندير عليه croix. الله يعاونو، عفى الله عما سلف، الله يسمح ليا. بزاف الناس نصبوا عليا، بزاف الناس لقيت راسي من تطيح كاين اللي كيتشفى فيك.